يا رب شلون فاتحك بالموضوع؟ بابا بدي افاتحك بالموضوع انا. ايه هات لنشوف. انا مثل ما بتعرف انت صرت زلمة ونويت اكمل نص ديني واتزوج، فبدي منك، انا بحب وحدي وبدي منك تزوجني اياها بابا. لك لساتك واحد غر، بس تصير جحش وتصير بني ادم وتصير تشتغل عود تعال عندي. هلا بلا عظامه تبعيتك، عملك بدي اتجوز، جوزني خيو. بدك 40 سنة لتصير بغل، انت حمار شي؟ رجعنا نفس التفاهة ونفس البياخه. بس تصير زلمة وتروح تشتغل وتصير قد حالك واشوف صار معك مصاري ساعتها بجوزك، ما خرج تفتح بيت لسه. طيب بدي اروح اكل الزفت، انا هلا نويت اشتغل، بدي اروح اشتغل اطلع اكل الزفت لطلع مصاري. يلا هلا بفرجيك. يلا. الو. ولك الو.